السلام عليكم. وصفة اليوم وجبة خفيفة مصنوعة من البوتيتا واللحم. طبعا مكون اللحم تقدرون تستخدمون أي شي ثاني، لحم، صدور دجاج، مو إلا شرائح اللحم، أو حتى تقدرون تستخدمون جبن، خضروات، أي نوع تحبوه إنتو. أول شي راح نقطع البوتيتا مثل ما راح تشوفون بهالطريقة. كل ما كانت الشرائح أرفع كل ما كان طعم البوتيتا حيكون ألذ. بعدين نحط الشرائح مالته مال اللحم بين الشرائح البوتيتا. هسه راح نضيف رشة ملح، رشة فلفل أسود، ونضيف زبدة فوقها. طبعا تقدرون تستخدمون زيت الزيتون أو أي نوع زيت آخر، لكن أنا أشوف طعم الزبدة أطيب. هسه راح نحطها بالفرن، وها هي وجبتنا. نحط عليها كاتشب ويطلع طعمها فد مرة طيب، وألف عافية. تنفع هالوجبة من واحد يباوع أفلام أو مسلسلات، وجبة آخر الليل، كلش طعمها طيب وبسيط وسهلة وما يحتاج أي شي ثاني.